خو هي خليها معك، الزمك خدها. شكرا. خدها بتلزمك والله، تلزمك. تذكر وجوههم، تذكر تفاصيلهم، تذكر اللي كان عم يبكي، تذكر اللي كان عم يصيح. عم تتذكر هي الشغلات؟ الناس اللي عم تمشي مكبلة وما شيء، ايش كان شعورك وقتها؟ تذكرت هي الشغلات كلها؟ حلو. وين بدنا نلاقي اولادنا هلا هون كلياتهم؟ بس خلي. شباب، طلاب الجامعة، مشايخ، علماء دين، كلياتهم. هي عظمة واحد منهم، صح ولا مو صح؟ شو الشيء اللي كان يدفعك؟ شو الشيء اللي كان يخليك تعمل هذا الشيء؟ مو أنا.